السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة أفكار المجاهد. إذا كنت أول مرة كتشاهد الفيديو ديالي، كنتمنى تضغط على زر الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلك الفيديو، وخلي شي تعليق اللي دعمنا ويشجعنا. بحال دائما، فيديو اليوم يكون إن شاء الله يا ربي دا الدوش اللي خدمناه في الزليج ديال 1.20 على 60. كيف ما كتشوفوا معايا، الزليج بيض والزليج كحل، الزليج معرق على الشكل د الرخام. بالنسبة لهاد الدوش هادي خدمناها بالزليج الكرابات والجوان. السقوف بيدو خدمناه بالزليج 1.20 على 60، عملنا فيه سبوطات، بلاصة فرفاره، خدمنا الطاجيرات مثلثين اللي كيجيو في القد ثلاثة، خدمنا كلسة chiffon métallique 40 على 40. عملنا بلاصة ديال الطاسة، بلاصة الشيفون على برا اللي كيكون على برا في الدوش إذا طاح الماء، بلاصة لافابو، يعني الدوشة فيها كلشي. بالنسبة للدوش، إن شاء الله ربي يكون فيها الزجاج coulisse تركب في الباب، غتبقى الوجه ديال الدوش غيبقى كامل مفتوح، غتكون فيها باب coulisse، جوج دفات، تدخل منين ما بغا يدخل، يقدر يدخل من الجهة ديال الدوش ومن الجهة ديال الطواليت. بالنسبة لهذا الدوش هذا نزلته في القناة ديالي فيديو كامل فيه جميع التفاصيل، من اول خطوة بدينا نخدمو في الدوش حتى ساليناه، حتى تركب له الزجاج ديالو وتفينا. غتدخل القناة ديالي غتجبروا الدوش ان شاء الله ربي، غادي تجبروا الطوايط مخدوم بنفس الطريقة ونفس الشكل، غتجبروا مخدوم الطوايط بنفس هذا الزليج هذا. الارضية مخدومة ديال l'appartement حتى هي تخدم ان شاء الله بهذا الزليج هذا ابيض وفيه العروق. ان شاء الله الفيديو ديال ماجي ان شاء الله خدامين فيه. بالنسبة للدوش ديالنا، ملي ركبنا الزجاج وسالينا، عملنا واحد الزجاج ديال الفراق اللي كيكون بين الطواليت والدوش باش لافابو ما يتكرفسش بالماء. كنتمنى الفيديو يعجبكم وتستافدوا منه. تحياتي لكم على الدعم ديالكم، على التشجيعات ديالكم. تسناو ان شاء الله الجديد. تحياتي.